السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رانا في البوينان. انا اليوم كنت absente، راني جيت l'équipe الله يبارك عم قاموا بكلش، راني شوية عيانه، يعطيهم الصحة. صافي حضوري ولا غيابي يعني ما يبانش كامل، الله يبارك يعطيهم الصحة. كما قلت لكم l'équipe اليوم كانت خالدة اختي، سميه، انسه وسلمى، عيشه وزينب. يعطيكم الصحة البنات، حمرتوا لي وجهي كما تقول الحاجة. عم يدوا في السلطة للرجال. اليوم كامل الخدمات، bien sûr درنا المتوم، داروا المتوم البنات اللي داروا اليوم، داروا المتوم، شربه، لحم حلو، la salade bleu riz راكم تشوفوا la salade بال macédoine، و bien sûr البوراك. هذه هي، رانا في بوينان بمناسبة حفل، voilà مش عقيقة ختان الياس فرطاس. الف مبروك الياس يوسف فرطاس، الحمد لله مولات العرس عجبها الحال، l'équipe قامت بالدور تاعها كما ينبغي. voilà هاليك الاطباق تاع اللحم حلو. دوك نوري لكم المثوم. ماشي ها الحميص خالدة. قول له ما ترفدش حتى كاين. وانا رفد بلا la vinaigrette. او déjà راح يبدا. نعم نعم دايما حطها déjà بدا راح يخرج. هاي يخرج على la vinaigrette ذهب، لا la vinaigrette la salade قالت له ما ترفدش بلا la vinaigrette. قلت لك المتوم ما سمعتينيش، المتوم ووحده شربه انسه اختي الله يبارك. voilà نعم الصخري عايزه كلام واسمه الياس، ياك الياس. شكون يدير story؟ story لازم story يا اختي. زيدي روحي لصاحبتك. قولي لهم مجموعة ام ريان. اما هي نعم الله يبارك فيك. روحي لنا روحي وشري لنا. هذا نديهم خلاص. خويا ما يطول ماشي تايكون خويا صبري خالدة ما يطول. هذا زوج نديهم. لا لا تاع الرجال، هذا هو الموديل تاع الرجال، هذا هو تاع الرجال bien sûr، هذا تاع الرجال. مش ما voilà، وهذا تاع نساء، موديل تاع نساء الله يبارك sophistiqué. عاود نجيب لك فدايرين نجيبهم كيما هذو. ها طهارة ولا عقيقة؟ حاولك اسمه يوسف. على بالي طهارة ولا عقيقة. OK راح يبداو يعشوا دركا بعد صلاة المغرب ان شاء الله نبداو نعشوا. ان شاء الله العقيبة لكل وحدة، كل واحد ما عندوش دريه ان شاء الله ربي يرزقكم الذرية الصالحة عن قريب يا رب. ما تنساوش ال j'aime البنات، ديروا j'aime باش يطلع الفيديو ويشوفوه نسبة كبيرة ان شاء الله. يعطيكم الصحة، الله يعلي مقامكم في الجنة. كما قلت لكم والله غير الحمد لله راني فرحانة بالمجموعة نتاعي malgré الغياب ما كنتش معاهم، بصح راهم واقفين الحمد لله. اوك طبق المثوم، الطبق الرئيسي المثوم بلحم العجل، راكم تشوفوا ما شاء الله بنين الله يبارك. Voilà، بلا ما نحب، normalement اللي كلاو الماكلة نتاعنا يخلونا تعليقات. يعني راكم تشوفوا اليوم ما طيبتش انا، طيبت خالدة اختي، و malgré طيب ماشي خالدة سميه ولا c'est la même chose، parce que la base داوها صحيحه. Même نتوما صحاب كيفاش يقولوا اللي راهم يتعلموا ولا اللي داروا العرس ولا، الحمد لله دائما يشهدوا لي شهادة حق، الحمد لله يا ربي، parce que كي تكون une bonne base، la base صحيحه، toujours تنجحي في الحاجة هذه. و bien sûr الانسان ما يشكرش نفسه، يعني ربي سبحانه هو اللي انعم علينا بهذه الحوايج، ربي سبحانه هو اللي فضلنا وقدرنا ونعمنا. هذه هي، هاي الشوربة راهي ساخنه، دائما الشوربة تبقى فوق النار الله يبارك. Voilà شغل شربتي سميه. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. هذيك الشوربة الله يبارك. هاي لك الشوربة الله يبارك، اليوم طيبتها خالدة، يعطيهم الصحة. اللي حب الخدمات تاعنا نوريكم الرقم تاعنا، نوريكم la carte visite plutôt. نخدموا بليده، الجزائر العاصمة وبومرداس، كامل الخدمات. مطبخ ام راين الاعراس، 05 40 37 13 52، 05 40 37 13 52. Voilà، Alger، بومرداس et بليده. بربوشه سهام اللي هي ام رايان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Voilà.